لأن رمضان يجمعنا. اوبا سوري baby. Aloha, new day, new vlog. شوف مسكين تيتا. مسكينة say hi. Hi baby. Mommy, Yes baby. what's the bottom? اليوم غادي نمشي عند اسماء فقره بيان سور صباح اكسيتيرا. درت جمع الداري وداكشي كامل وهو. ودابا يلا لقيت انا كنجمع صاكي في البيسي. غادي ندير بيسيات بجوجهم وغادي ندير كاميرا بيان سور اكسيتيرا. غادي نتسنى اسماء تجي. كان قالت لي بلي غادي تمشي تقدا خصها ما عرفت شي حاجه ما عرفتش فين. جو بونس محل حلال وي. دونك صافي مروان مشى للخدمه اوريدي. عطات ليه يدي مع الحريره وبريوات وديال اللوز وبريوات ديال الفرomاج. المهم شحال من تخربيقات عطاتهم ليه يديها وشباكيه. المهم بزاف ديال التخربيقات وصافي. خليت لراسي غير زلافه وعطيت ليه البلوغات ديال الحريره. دونك صافي غادي نمشي وتا الاخر ثانيه. قلت عيطت لاسماء قلت لها شوفي اجي عندي طرقيني حيت مروان كان قال لي غنحاول نجي ابخي. قال لي لا ما نقدرش نجي. دوكو ما نكذبش عليكم ما بغيتش نفطر بوحدي بحال البارح. وقلت لاسماء اجي عندي طرقيني وقالت لي صافي واخا. دونك كنتسناها تجي عندي وصافي. دونك هادشي اللي كاين. مشيت المهم درت البيلاج الطابس حكيت الدوش حطيت الحوايج كيتبدوا. المهم حيدت عليا داكشي باش ما نبقاش تابعني. وغنمشي عند اسماء نشوف شنو غادي نديرو الفطور. اكيد غادي نديرو الفطور اونصومبل. غندي معايا واقيلا شي عندي معايا واقيلا لي سيغار وصافي. قلت لها البارح كيفاش جاتكم البريوات اللي صيفطتها ديال الحوت. لبستها لا بلوتو ديال الحوت. قالت لي كانت زوينه مي قبل قلت لها راه يمكن ناقص فيها الحار. وقالت لي زوينه مي ناقص فيها شويه الحار حيت حنا كيعجبنا البستلات الحوت تكون حاره. صافي دونك هادشي اللي كاين. وكيبات كيبابيت اسعد نشوفوا شنو غادي نديرو اليوم. When I got gift, if it's water, it will be very nice. هيا اسماء هاي Hi. صفرا بصفيح برمضان. جاو لينا. ها مسكين تيتا. My daddy was say one time he was. عرفتي علاش كنهضروا دابا كنهضروا على فاش كتنساو كتاكلوا. انا البارح وقعت لي ماشي كليت انا فاش بغيت نحط المسكينه الفطور قطعت البيض. عرفتي دوك البقايا ديال البيض اللي تيكون في الموس ونقلي. ودابا كنهضروا كنضحكوا واسماء كتعاود البرامج على بابا. عقلتي كان في الحمام وجا ويشرب قرعه كامله بارده في الثلاجه ويقول الحمد لله ويلي نسيت. برام قال لك واحد المره في كردستان كلا ديال بصح كلا عاد باش تفكر. وين هادي؟ صراحه شوفي عرفتي اش قال لي برام. قال لي ماشي مشكل وقع هكاك هذيك بحال هديه من الله. والله لا صراحه عادي كنساو دار زوين كلشي جيراني انايا خارجين دايرين باربيكيو اكسيتيرا. عرفتي هاي على وا. مروة واكلك دوكي مسكين واو Mommy. شوفي مسكين ها شوفي. شويه مامي. Thank you. Thank you. Bye there. ما خلاتنا نديرو حتى حاجه. بقات هي غير تغسل الماء. تبطرون شنو غسل الماء. كنت تغسليها وكون عرفتي ما تجلسي معنا في الكوزينه. هادي درت امي ماما بزاف. هيا.
درت على اسماء هنايا فين جلسوا يقراو القران صليت حطيت لها هنايا القران كيعجبني هذا القران خصني ناخذ بحالو في الغوز سميتو رينبو قران رينبو قران حيتاش فيه الالوان ديال رينبو تلقاو زقوزه زوين تبارك الله وليني نشوفوا شكون كنت درت لها مزكين عام هادي بالعكر كانت باقا صغيره شوفوا اسماء حيدات هذوك لي فوتو اللي كان هنا مع لي في الكراج عطاتهم من شي حد دابا ولا هنا خاوي مشات تجيب هاد الطبله هنايا ياك اسماء تجيبي هذه هنايا وهذا هنايا غتجي يمكن حسن هكا ما يبقاش لاسباش خاوي عندها واحد الطبيله اخرى في الكوزينه هذيك الطبيله كل رمضان كتجيبها اسماء لهنا ياك كتحطها هنايا هكا مزيانه يجلسوا يفطروا ويتفرجوا في الطور يعني الاولى ولا الجزائر وياه واخا كتكون الاولى فيها افلام غزالين دوزيام فيها شي حموضات ولكن ماشي مشكل حنايا اللي في الغربه بغينا الحموضه كتعجبنا تولي عسل كيتقطع والله اذا المهم تسمعي داكشي ديال المغرب والمغربيه ديري جماعه صافا غير رجعيها شويه اللور هكذا زعما باش نلقى الشخص خارج عليا جو بونس كو صافي ما نجرب نشوف حتى شويه هنا هذا نجربو هنا حيتاش هنا فيه هاد المربعه كنظن يكون احسن باش حتى هنايا هو هنا وهادي هنا في شكل هنا وما يبقاش خاوي يا كنكلبه يا هربان علاش عندنا الكراسه شوف شكون قال لك بغا يدير لاصبيرات اري يلا شتي ثانك يو انت تبغي هذاك الفرقه لا ديما عوجه الفرقه عندي ديال الكرينه ما عرفت ما كتبغيش تجلس راه بزز هذاك الشيء اللي كندير لها بزز يلا اري it's hard for you كارمل علاش ديرها في الثلاثه علاش والدي اسمع عطاتني هذا شنو قلتي لي شنو سميتو اللبان تكر لاش كيصلح قلتي لي غني بالكولاجين اها كيحيد التجاعيد ايوا كيصفي كيصفي الوجه كيعطي الاشراقه فريمون ملي كديريه شوفي كتحسي بوجهك تجبد فهمت ديريها كتابليكي بحال شي ماسك كدير تشتيها في قطين وكتغسلي بالماء بالليل وتحطيه بحال هكا ما كيبانش نهائيا مين جبتيه دبي اوكي صافي المهم كنت عارفه سبحان الله العظيم حيتاش اصلا هادشي نورمالمون شوفي راه هكا كندير ليه راه في الماء وهذا بان لي عاد كنصفيه ونديرو في الاخر عاد شي مرات ديه مكان اوف كورس كلشي فابور فابور زعما ما كنقصدش بلا فلوس فابور يعني بلا تعب ريحه الحريره تبارك الله عطيه زوينه وريحه السمينه يا سلام هانتوما هي الشباكيه ديال اسماء اللي صايبات اول مره تصايبها بوحدها نورمالمون في المغرب كيتحماو عليها كلشي كل شنو كيدير هي كتبان زوينه غندوقها بيان سيغ دابا ندوق هنا تنفطر وكان كتبان زوينه الصراحه وهذا سليلو ديال صاحبتنا فاطمه الزهراء واخا عليك فاطمه الزهراء هي وانا لا قولي فاطمه الزهراء شوهتيني عندك كنضحك معك هي عرفتني اصلا ما كناكلش سليم داكشي علاش بصحتك
كنرد هادشي بلاصتو. انا بالي التمر وبغيت نبارطاجي معكم فريمون هذا احسن. البنات اللي عايشين في بريطانيا احسن التمر تقدروا تشريوه دقوا فريمون زوين افغي دير. هاد لا مارك ماشي ضروري تشريو هاد البوكس الكبير، راه كاينين بوكسات في ديفرنت سايز، مي المهم خذوا هاد لا مارك بالضبط. فريمون تمارين نهر الاردن ديال الاردن فريمون زوينين. شوفوا راه غليظ نهر الاردن ماشي فريمون زوين وبنين الصراحه والله الا غزال كنصحكم به. كنجمع انا واسماء الدنيا هنايا وما حطيت واحد اللعيبات هنا حدا هادي. شوفوا هاد الشبيكه وقالت لي هادي رميها عليا اللي قلت لك رميها وخليتيها. عرفتي هادي راه فريمون غادي تصدموا اجاك فوا كنشوفها كنموت بالضحك. هادي اسيدي شريتها اسماء اونلاين على اساس شريت شبكه كبيره ديال الماعن وصيفطوا ليها هادي. عرفتي فاش صيفطوا عليها تصدمات انا مت عليها بالضحك. راه ما يمكنش اوكي كيكونوا دي فوا اونلاين سورتو ملي ما كيكونش واحد الويب سايت اللي موثوق منه اكسيتيرا تكون شي حاجه كتوصلك ماشي هذيك مي لهاد الدرجه راه فرق شاسع. ورينا قلبي عافاك على التصويره المردي قالت لك اسماء هذه هي اللي كانت غادي تجري وصلت على اساس كومونديت هذيك وملي وصلتني تصدمت قلت شنو هادشي كانت تقرا الويب سايت ولا هاد الحرام. صدمتي ما عندهمش بيج فيسبوك ملي علما انها طلعت ليا فيسبوك. لا هي الاشهار ماشي ضروري تكون عندهم بيج كيديروا بيبليسيتي. ملي كنمشي نطابي لو نون ديالهم كيخرجوا ليا غير لي هاشتاغ الناس اللي كيتشكاو صيفط لهم نفسها. رغم داكشي مشيتي رغم داكشي مشيتي شريتها من بعد. حنا علاش غادي ناري علام زعما داكشي علاش خصكم تردوا البال شريو غير من لي ويب سايت اللي لا فريمون تقراو الريفيوز. والريفيوز ضروري وي حكي مزيان. اسماء جات كتجري كتغلب في هاد حيتاش ميزكن. شوفوا شنو دارت مطيشه هنايا حكاتها هنا وهنا المعاناه كل نهار. حيتي لا هذا كتكب. شوفوا التصريح واخا عليه ولدك. توجد اسماء بتبيطات معمرين بالدجاج بالصدر ديال الدجاج. عرفتي دوك كيجيو ما نعاودش. وسبحان الله العظيم اقسم بالله قبل ما نقرر نجي عندها للدار قلت لك اسماء كنت غندير بطاطا ديال الدجاج حيتاش كنا كنهضروا فيديو كال مع ماما وصافا اختي وسولاتها اسماء شنو غادي دير وقلنا هاد البتبيطات هادو كتصايبهم في دارنا اختي صافا غزالي. ان شاء الله غادي لكم الغوسيت في كوكين ودي ستر فروم اي تو زد. مي دابا غادي نقول لكم غير اون بريف. كديروا ستر ديال الدجاج دانون طبيعي تومه بصيله جو بونس لا بصيله مشرحه مشرحه لا مخيطه كلمه دايره عمليه مشحره مشلده ماشي مشلده بصح شرائح يور رايت. كنقطع ماشي النفا والمليحه والحامض جو بونسي كاسماء والبزار اهم حاجه البزار ودانون والحامض لا كيجيو بدال ان شاء الله. المهم بالدور خص غير مسيو المونتاج يزرب علينا اللي هو انا كسوله ديالنا ايوا اختي الله يستر. ما قلتي لي بقيت تحطي اسماء اختي صافا هما اللي كيقولوا لي عافاكي بقيت تحطي لي فيديو حطيهم عافاك في لاشين زعما ديالي ماشي ديالهم والله صافي. حنا كنديروا اسماء راه حنا كنلعبوا في الفطور ما بقى والو الصراحه. صافي سمحنا لك بارك الله بزاف. هاك تجي معاك هادي جيبي لي وحده اجي قرصي معايا. قلت لها بلا ما نقرص انا راه لست جيدة في التقراص. ديما كانوا كيقولوا لي من المغرب عقلتي كتقول لي ماما كديري هذاك الصباح ما كنعرفش نقرص مزيان كنبقى ندير انا هكذا. ما كيقول لي ماشي هذيك الطريقه. واش ندير صباعي المعاقين. غنديروا هذاك اللي دارت ماكس اندروبي. يا خيبه يس هنايا عندنا واحد الكيك اللي اوريدي صايبات الاسماء وشات ليها وداك لو ريست غادي نديرو بيه دي فيرجين. بدا كينشف بدا كينشف عوض ما نلوحو غادي نديرو بهم بحال دي فيرين بريكولاج. والله الا بريكولاج. تقدروا ديروهم نتوما باي تقدروا ديروا بسكوي عوض
كيك تقدروا ديروا كيك جاهز ماشي نتوما طيبتوه. ضروري كيشات للناس الكيك من الاحسن الكيك اللي شاط لكم. و ابخي سا ديبون نتوما شنو بغيتو واش ديروا عليه اليوغورت ولا الفريز الكيوي على حسب الفواكه اي فاكهه واي كريم متوفر عندك واي كيكه متوفر عندك. اللي بغيتو صافي. هذه حنا ديما صراحه كنديروها فاش كتشط لينا هذا. وبعد المرات كتشكريها واخا ما شاطاش ديك كتنوضي ديريها اكسبري. بصح كتجي زوينه وكيجيو زوينين حتى في الديكور اكثر. دونك صافي انا غنقطعهم ديال اش بغيتي ديال الفريز نديرو دونك غنديرو ديال الفريز. الكيك هو اول حاجه غنجيب هاد الكيسان ولا الا عندكم دوك الخاصين ديال هذا عندنا اسماء هي راه عندها ولكن ما بغيناش نديروهم حيتاش صغار باش يعطيونا طبقات اكبر. نكب فوق منهم لورانج. نتوما تقدروا ديروا لي فريز نيت ياك اسماء لي فريز يطحنوهم شويه ويديروهم من الفوق حتى هما الا بغيتو ديال لي فريز. سينو اللي محبي القهوه قولي لهم القهوه. هاد كنسقيوهم به غير باش يجيو رطبين ولا يفقوا. ديجا الكيك ملي كيقدم كينشف فوالا غير شويه ماشي بزاف. نجيب دابا لي فريز نحطهم اوسي هكذا. غندير فوق منهم هاد الكريم اللي واجد اوريدي. مسكين نو اي حاجه بغيتو. نو ماما نو بطبوطه لا بطبوط. بيبي ياخ كطيب سوكي كطيب. يس بيبي يس اوكي. وهي الشوطه اسمع عافاك خليها ما تهضريش معاها. بغيتي بطبوطه مسكين. ثانك يو نو ثلاثه كيقولوا تو رايت وكنلحسو بحال هكا. هذاك الشيء اللي كيبقى في سبعنا. لا كان زمان اتس رمضان. وي انا في ديك القاعده ديال الحيز اللي في القاعده ديال الحيز بالي انا لا واخا انا عاود ندير واحد انت لا انا عاود ندير طبقه اخرى ديال الكيك. فوالا دابا هاد البطاط معززه ماشي بنفس الاحجام. شو مشكل. فوالا هذا هو الريزلت فينال ديالهم. حطيت فوق منهم لي فريز بيان سور كريمه عاوتاني ولي فريز وبالصحه والراحه. ياي كنعمر دوك البطيبيطات اللي قلت لكم عرفتي راه فريمون كيجيو بنينين. كنصحكم هما احسن حاجه كتعجبني انا زعما كبطبوطين معمرين. انا واسماء وبابا كنحماقوا عليهم بهاد الطريقه. والسر في هذه هي هاد لاصوص ديال حيت ما علاش كيجيو ديفيرون زوينين حيتاش بالطبوطات معمرين وباردين واخا بالثلج باردين. وي تماما. كتهضري مع راسك وليتي امي. كنقول قلت انا كنقول
راه ماشي من قبيله كنسمعك كتهضري مع راسك وحق الله لا لا بغيت نقولها لك قبيله حتى انا ديما كنهضر كيقول لي مروان كتهضري بحال مو هو انا امي حنايا هي ماما هي كاتي وهذا هو فطورنا. قلت الاسماء اليوم عاد باش غادي نسميه رمضان حيتاش مجموعين وفيه داكشي اللي بغيت انايا. فوالا هادو هما لي سيجار ديالنا بطيبيطات كيجيو هائلين بغريرات صايبتهم اسماء. هذا الديسير وبارهم كيشوف فيا كيقول لي متى ناكل هادشي طلقونا. المهم صراحه مازال ما ودن. هادو التميرات العصير ديال لورانج والباربا واشنو مازال الزهر ياك اسماء. وهذا الطاجين ديال الكبيده شباكيه ومزكينه مزكين كتحمق على الحريره. قولي كتقولها السوب والحريره ماشي السوب. هاتوا الماء شوف نقول اسمك فاحشه ما عرفتش علاش ما علينا لا نتفرجوا في هذاك الحمل. ما زوينش ما كتعجبنيش هذيك الممثله خرجيني حامضه. انظر خليني ناوي. شكرا. هو الفرق تاع غير هنايا ولا انا بغيت غير اسمع كيف قالت لك مسكينه حنات ليله العيد يا سالينا غدالي شفت الحلوه حنا وانت اللي جديت تشجعي هي تقولها واو جات ليها راني نحني لك وكنت ناويه نقص ليها بالستيل. ها هو اللي ما جاش يفطر معنا وما بغاش يفطر معنا باش بخاصمي باز دابا يتيقوك بدا مزيان اكزاكتلي ما بغيتش صافي. قالت لي اسمع شنو قلت لي مشيتي عند مرتك الثانيه راه كورونا بيناتها باينه كورونا مشيتي لمرتك الثانيه وكنت تقضينا الخدمه. الله اش الخدمه هادي اش قال لي شنو درتي ليا للسحور. قلت لي ما جاش يفطر في الدار ما يتسحرش في الدار كاينه ولا ما كايناش. ديك المره اللي قلتي غنمشي سير يلا سير ادي لك حريره غتشوفي الفلوس لاش كتسول على الحريره ما كايناش الحريره غدا يلا هي غطيبي ما كايناش الحريره هي غطيبي طيبها لك الا لقيتي شي وحده طيبها لك غاسين اذا عرفتي شكون طيبها لي دينا مرا تيرموميكس والله لا برا مالك شوف راه حطينا ليه هذا واخا راه صيفط ليه مع زعما دا معاه اوريدي الخدمه. باش كيفاش ديال المغرب علاش دابا حنا في العراق ايوا نستناو دار المغرب باش نفطروا. ايوا زعما حدا في المغرب باش ما تستنوا. كنتسناو ديال المغرب. ايران هذا العراق باش باز اتس نوت فاين باش تعرف ان المغرب داخل في الدم ديال اي دوله. شئت ولا ما المغرب حتى في الاذان لا ولكن هي قلت لك زعما المغرب كتقول علاش المغاربه علاش وهذا السبب جاي من غروب. سهرتنا برعايه واش دابا هذا برنامج اش نقول لكم دابا انتما في المغرب